يا صباح الفل والخير على عيونكم الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير يا رب. انا غبت عنكم فترة. كان عندي كام حاجة بس كده شغلاني، وكان عندنا مناسبة وحاجات الحمد لله كلها كانت حلوة. فما كنتش بعرف ان انا بصراحة اصور وانزل لكم. فحبيت ان انا ارجع لكم كده بفيديو صغير، يكون كده بسيط، مش هيبقى طويل ولا حاجة. نسترجع بيه بس طاقتنا تاني. واشوف دعمكم الحلو ليا. وقبل ما نبدأ طبعا في اي حاجة واحكي لكم اليوم كان هيمشي ازاي، ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا كومنتات حلوة، واللي ما اشتركش في القناة بليز يشترك. وبس كده، هو ده فلوج من اول اليوم لاخر اليوم. انا حتى مقتصره جدا، مش مصوره كل حاجه برضو، بس حبيت ان انا اشارككم اليوم ده انا عملت فيه ايه. في الوقت ده احنا كنا في الداون تاون. الساعه حوالي 10 الصبح، فالدنيا كانت هاديه جدا. كانش فيه ناس كتيره، كان معظم اللي موجودين بس جايين يفطروا او جايين شغلهم، مش عارفه ايه. والدنيا كانت هاديه وجميله، حتى كان في محلات فاتحه وشغاله وكل حاجه، ومحلات كانت لسه ما فتحتش. بس حبيت كمان اصور لكم الديكورات والحاجات اللي موجوده في المحلات. شكلها حلو قوي، المكان اصلا ممتع. بتاخدي كده منه طاقه ايجابيه. كمان في بعض المحلات كانوا عاملين بقى ديكوريشن وحاجات اللي هي تبع الكريسماس. ان شاء الله يعني باذن الله يبقى كل سنه، يعني كل سنه وانتم طيبين، وتكون سنه سعيده علينا كلنا باذن الله. ودي يعني بعض المحلات اللي قدرت اصور فيها، ومحلات تانية لأ لانه كانوا مانعين التصوير. بس حبيت اوريكم الدنيا بشكل عام كانت عاملة ايه. يعني اللي حابب بصراحة يعمل شوبينج في الوقت ده يبقى وقت حلو قوي. الدنيا هادية وكمان في معظم المحلات عاملة ديسكاونت بسبب طبعا عشان الوايت فرايدي والحاجات دي. وبعد بقى ما خلصنا، رحنا قعدنا كده في مطعم لذيذ قوي، فطرنا اسمه بيت ورد. دي بقى اللي هي ايه، اللي هي الترويقه اللبناني. فطار لبناني بس كان لذيذ جدا وخفيف. ويعني قلنا ناخد كده حاجة بسيطة على ما نجيب الولاد من المدرسة، وبالليل ان شاء الله. هنا بقى كنا بالليل اخدنا الولاد وخرجنا. ده كان في الرحاب. رحنا كده، جبناهم من المدرسة وخرجنا اتغدينا برا. احنا بنحب المطعم ده قوي. والشاورما بتاعته، اللي بيحب الشاورما السوري يجربوا. طعمها خطير والكمية بتاعتها حلوة قوي. طبعا بعد ما اكلنا نعمل ايه؟ الولاد هنا باباهم كان حجز لهم كده نص ساعة بس، على اساس هم بيعرفوا بقى يلعبوا كده. بس للأسف احنا فرجنا المكان كله علينا. يعني ريتال كانت بتتعامل مع الكور دي كأنها مثلا بتصطاد سمك. كانت بتعمل حاجات غريبة. بس الحمد لله كان وقت بصراحة لذيذ. ويوم كان ممتع الحمد لله. وإن شاء الله أيامنا كلها تكون لذيذة وسعيدة. وبس كده، كده يومنا يكون خلص. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وكومنتات حلوة، ويلا اشوفكم في فيديو جديد. سلام.